السلام عليكم ورحمة الله زبائننا الكرام. اليوم عندنا استعراض جهاز لانش X431 HD X431 برو 3 HD برو 3 HD. طبعا لو شايفين هذا اسمه X431 برو 3 HD 3 اللي هو جهاز فحص الشاحنات. الجهاز بريحك ما تشتري برو 3 اللي هو شاشة 10 انش بالاضافة لوصلة الشاحنات اللي هي هذه مع هذه الوصلات. جهاز كامل متكامل مع اللايسنس تبعه، تحديث مجاني لمدة سنة. تمام، بتفعله. الجهاز عبارة عن شاشة احترافية لفحص الشاحنات. تمام، طبعا لو حاولنا انه نشغل هذه الشاشة، هذا البرنامج البرو 3 اتش دي، لو شايفين هذه الشاحنات اللي بيفحصها. طبعا هذه الاول، هاي الديمو، برنامج الديمو، هاي الاليسون، كل البوش، كومانز، داف، جنسو. اللي بده يوقف الشاشة بيقدر يشوف الانواع اللي بيشيكها هذا الجهاز، ان كانت امريكية او الصينية او الاوروبية. اجهزة فحص الشاحنات، قمة اجهزة فحص الشاحنات اللانش X431 برو. خلينا نشوف كيف بيفحص. مثلا هذا برنامج الديمو. اول ما تشبك على الشاحنة بتقول له اوكي. طبعا وصلات الشاحنات كلها متوفرة هنا، اللي بده يشوفها هذه هي بشكل واضح، شايفينها طبعا. وهذه الوصلة الرئيسية بينشبك فيها بلوتوث، هذه بنوصل هذا الكيبل لو شايفينه مع الشاحنة، وبيحكي بلوتوث مع الجهاز زيه زي اي جهاز ثاني. بنقول له مثلا والله انترناشونال، بعدين بدك تفحص مثلا المكان هذا. بس يعني برنامج تمثيلي، هو بيكون في اوتوماتيك تيست، تفحص اكثر من نظام او تختار النظام انت. مثلا بتقول له كومنز، بعدين بدك تقرا الفولت، مثلا ريد فولت كود، بتقول له هيك ريد فولت كود، بيقرا الاعطال. طبعا هو في عربي ولكن احنا نفضل نستخدمه بالانجليزي. هذا مثلا طلع لك الاعطال الموجوده، الانجن كنترول موديول، مثلا هذه هنا المالتي بوكس بي جي ان، تايم اوت ايرور. هالامور هذه بتطلع فيها. طبعا تقدر تعمل كلير للفولت كود، تمام، وتمسح الاخطاء. وكمان في اكتويشن تيست، تقدر تختار شو الاكتويشن اللي بدك اياه وتعمل له يس مثلا. والانجكتر مثلا اي انجكتر تشغله. هذا الانجكتر الاولاني طبعا لو شايفين هذا ديسيبل، خلينا انيبل. انجكتر ديسيبل مثلا تقدر تخليه انك توقفه، تشوف الانجكتر الشغال او لا. هذا الوظائف الخاصة طبعا مثل الانجكترات. عندك هون مثلا سبيشال فانكشنز، مينتنانس مونيتور، مثلا انجكتر كودينج، اثر تريتمنت ديزل بارتيكلر فلتر. طبعا حسب الجهاز وحسب النوع الشاحنة بيتوفر لها عدة اشياء. تمام، طبعا هذا عشان برنامج تمثيلي ممكن يكون بس عشان يراويك كيف الشغل عليه. جهاز راقي جدا جدا، جهاز اللانش برو 3 لفحص الشاحنات. بيغنيك ما تشتري جهاز البرو 3 زائد وصلة الشاحنات. يعني هذا تقريبا ثمنه 6000 درهم حاليا. طبعا الايام هذه بنعرضه، ممكن بعدين يقل سعره يزيد، ما بنعرف. افضل ما تشتري برو 3 للشاحنات، عفوا برو 3 للسيارات الصغيرة بسعر 5500، وتشتري وصلة شاحنات 3500، فبيطلع لك حوالي 9. انت بتاخذ جهاز كامل متكامل للشاحنات. جهاز راقي جدا جدا، جهاز اللانش برو 3 هيفي ديوتي اتش دي موديول.